Vraiment حاس بك مزيان، لانني حتى انا اكيد دوزت ديك المعاناة اللي انت هي كدوز دابا او اللي دوزتيها من قبل. حتى انا دوزت بزاف ديال الضغوطات، بزاف ديال المشاكل اللي كانت صعيبة واللي كانت كتجي متقطعه في فترات في حياتي. يعني حتى كنقول الحمد لله الامور ولات بخير وعلى خير، ومن بعد كيجيوك مشاكل اكثر. حتى انا دوزت البطالة، حتى انا قريت وما خدمتش دغيا، وخدمت وخرجت من الخدمة ومرة ما جوج ما ثلاثة. حتى انا تظلمت، حتى انا تقهرت، حتى انا كلاو ليا حقي. ولكن ما عندي ما غادي ندير، دائما كنترجى الله سبحانه وتعالى، دائما كنقول باللي اللي جاي يكون احسن، وان الله سبحانه وتعالى ما عمره ما غادي ينساني. شوف، دير يقينك بالله سبحانه وتعالى وظن الخير في الله سبحانه وتعالى. من بعد تحبطت حتى انا حسيت بالاحباط، حتى انا وليت معصب بزاف، حتى انا وليت كنحس بالاكتئاب. ولكن جلست مع راسي قلت علاش انا جالس دابا كننتظر؟ وهذا هو المشكل ديالي ومشكل بزاف ديال الناس، كيبقاو جالسين كيتسناو الامور هي تجي لعندهم. لا، دير الاسباب، تحرك. حتى انا درت الاسباب، تحركت، دقيت بزاف ديال البيبان كيف ما كنقولوا، ودرت بزاف ديال الاسباب، والله سبحانه وتعالى عاوني وهو اللي وجهني واختار لي الطريق اللي انا دابا غادي فيها. شوف، ما عمرك ما تيأس، ما عمرك ما تقول انا صافي حياتي سالات هنايا. لا، ما حدك عايش، ما حد الله سبحانه وتعالى مازال عطيك الروح كتطلع فيك وكتهبط. فكن متأكد انك بالاسباب ديالك ربي سبحانه وتعالى غادي يعاونك.